مع انه مقبلين رأس السنة، فهو تجديد عهد مع سيدي ومولاي أبي عبد الله الحسين. سلام الله عليه. أقول له أجدد لك عهد كل يوم مو كل عام، أجدد له العهد كل يوم مو كل عام. أنا بعالم الذر حسين عاهدته، شيل براس السنة كل يوم عاشوره، حسين بكل وقت منصوبة فاتحته، واحد واحد يباوع علينا حسين، يريد دموعنا تطيح المصاب اخته. هو اللي عنده اخت مسبية برض الشام، يجرح العيد اذا مر بمخيلته، يتذكر الناس اللي عيدت بالشام، وكل ذاك الحجار اللي صوبه بقصته. لحد الآن يبكي لطيحة العباس، ولحد الآن شفيد على خاصرته. أجدد له العهد كل يوم مو كل عام، واقسم له وعليه اقسم بوالدته، لا تحرمني خدمتك يا ابو عبد الله، اموت بلا خدمتك واندفن سكته. احسبني جديد وجايك اول يوم، بداية عام ومقدم معاملته، عيني على بابك خادم صغيرون، يمن حمزة الصغير انت كبرته. يا حسين اعتذر من نمر بالتفتيش، يفتشون الجيوب وابتسم سكته، ما يدرون بي جضام وش ما ضام، لان ما حد يفتش قلبي بس انت. الله الله.